السلام عليكم. كان كيحسب ليها ان اصعب نهار في حياتها هو نهار خرجت من دارها اولا نهار وقفت في المحكمه، ولكن اصعب نهار كان هو نهار قالتها بصوت مسموع: بغيت نطلق. جملة صغيرة كتخبي من وراها عالم، عالم ديال التنازلات، ديال التضحيات اللي ما جابت حتى نتيجه، وديال السكات اللي كيخنق. ومورا هذاك الصوت اللي كيرجف كانت كتدفن الفشل اللي ما باغاش تعترف به، وكتخبي خوف كبير، خوف من الشوفه ديال الناس، الهضرة ديال العائله، العتاب. واخا هكا كان واحد الامل، امل صغير، امل في بداية نقية وفرحه ديال البال ما لقاتهاش في الحياة الاولى. قالتها وبكات، بكات على العمر اللي ضاع، وعلى القلب اللي تشرح، وعلى الروح اللي كانت عايشه غير بالنص، حيت هي لداخل كتنزف واخا كتبتسم في وجهنا. وخافت، خافت من المجهول، خافت من الوحدة، وخافت لا تندم، ولكن خافت اكثر انها تبقى تموت وهي حيه. فاش قالتها بصوتها ما كانتش بطلة ديال فيلم، ما كان لا جمهور لا تصفيق، كانت غير هي والله والوجع ديالها، الوجع اللي ولا شجاعة. هي ما باغاش تكون بطلة، هي باغا غير تعيش بكرامة. انا وفاء، وهذا كلام النساء.